اذا نعم سكر الباب. الشكل العام لل observable canonical form عندي راح يكون 1 على S، هون عندي x i of t، هون x i dot of t، أنا مش متأكد 100% y hat of t كان استعمال خيار كويس ولا مش كويس، لأنه hat y hat، hat عادة بتقول عن value to be estimated، وإحنا مش عم نعمل estimation هون. لكن أنا أظن إني أخذت ال hat من أوغاتا واستعملت نفس النموذج تبعه، بس تذكروا إنه ال hat يمكن كان لازم نلاقي شيء أحسن ل y، ما نستعملش y hat، ماشي فاهمين علي؟ It's just convention, it's just convention، يعني كان ممكن نحط y dash أو شيء زي هيك. ال hat هي ال estimated parameter، واحنا هون ما عم نعمل estimation ل y hat، بس احنا بس عملنا y hat عشان نفصل ال D. فصلنا ال D وضربنا. هون عندي راح يكون A i، انا بحط هون المعادلة العامة، هون عندي هون x i plus 1 of t. لاحظوا احنا هون اتبعنا ال convention، الاصطلاح انه نسمي x1 x2 x3 x4 x5 لحد xn. بعض كتب بتسمي xn xn minus 1 xn minus 2 لحد x1 من هون، ما بيأثرش ايش بيطلع، هو observable canonical form، بس بيطلع السطر بدل ما يكون على اقصى الشمال بيطلع على اقصى اليمين، ما بيأثرش، يعني نفس الفكرة اللي هون. فاحنا سمينا x i وهون x i plus 1 من هون، وهذه وطبعا هاي بتكمل هلا من هون وبتكمل بهذا الشكل من هون. فاحنا اذا اخذنا هلا الشكل العام من هون راح يكون عندي هلا هون y of t plus، وهون عندي plus، وهذه هاي اللي سميناها y hat، وعندي هون راح يكون 1 على S، واحنا هون سمينا x، هاي راح تكون x1 of t، واخر شيء عندي راح يكون هون xn. وهون xn of t dot، وهون راح يكون عندي فيش مكان. يصير عندنا هذا هون الشكل العام. رح تلاحظوا هون عم ناخذ y of t نضربها، اظن هاي هون a m بتصير عندي، وهذه هون minus. فهذا ال basic building block. فعماله عندي هون لو بدي ارسم هذا الشكل العام هون كانه عندي عم بيجيني من y of t، عفوا من u of t من هون، وبعدين عم بيجيني من y of t. هدول عندي هون minus a i او a i، وهون عندي minus، خليها نسميها minus a i، وهون عم بيجيني b i minus a i b naught. okay، هذا صار الشكل العام. وطبعا عندي هون، عندنا هون D اللي جاي هاي من u of t من هنا. okay، فهون عندي مجموعة هذه راح تكون b i minus a i b naught. هاي ال form العام لل observable canonical form. بس مش تحت المفروض تكون شابكه ال a m مع ال y hat؟ Okay.